حجاية ليش يصعدون الزيت؟ الفقير منين يجي؟ اها. خطية. بيش اليوم بيش؟ اليوم ب3.5. زيت. زيت. البطل ب3.5؟ اي نقلب فازلين حتى الله ما يرضاها. بيش نقلب؟ نقلب فازلين. والله العظيم انتم طبعا حشاش لو انتم محضرها؟ لا والله محضرها. محضرها؟ انا اشتغل بعربانه. ايه. يوميا احصل 4000 لو 5. اي زين. 7. شارع النجدانه. بس ما مبين يعني صغير من بعدك، وينك وين العربانه؟ ايه اشتغل شو اسوي؟ هم عين اهلي. تعين اهلك؟ من هسه تعين اهلك؟ على ابويا كلهن. ايش كم اخ عندك؟ عندي 5. 5 اخوان؟ الله يخليهم. واحد ميت. الله يرحمه. والمدرسة شنو موضوعها؟ والله ما مسجل. ما مسجل؟ إيه. بطلت؟ بطلت إيه. على مود الشغل؟ اي والله. عين ابوي ليش ما عين؟ انتم وين قاعدين؟ هنا. جميل. اشتغلت حلاق. حلاق وبطل من الحلاق. اشتغل حلاق؟ إيه. ما شاء الله. والله اشتغلت حلاق. حلاق وحمال. واشتريت بالمجار وكل شيء اشتغلت. كل شيء اشتغلت بهذا العمر؟ والله. والله العظيم يعني شوفوهم هاي الابطال. هاي الزلم المعدل اللي نريد نقولها، هم ذول اهل الغير، ها الطفل ايش قد عمرك هاي 7 سنة؟ 14 سنة. 14 سنة ومشتغل حلاق ومشتغل حمال وبعد شو مشتغل؟ بالمجار وكل شيء. بالمجاري؟ كل شيء اشتغل. وحتى من يحكي معدل تندل السوالف، ايش بعت؟ بعت مي بارد، مساعد جام، بعت ابو تشيس هنا، كل شيء بعت. هاي كلها؟ كلها بعت. طفولتك ما عشتها؟ ما عشتها ما رايح. ها؟ وانا متونس ولا مقابل العربانه ومقابل بس العربانه. بس 7. والله العظيم 7 وعجبتني. اعطينا بوسه. لا.